رح يصلي ربنا عليك ورح يسلم حبيبنا محمد عليك بكل مرة أنت بتصلي فيها على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بلسم آية. كلياتنا عنا هموم، كلياتنا عنا كروب، وكتير منا بيعاني من قلة الرزق وضيق شديد في القلوب. شو الطريقة لحتى تنشرح قلوبنا؟ الطريقة اللي احنا فيها نتغير وتتحسن أحوالنا. وشو الاشي اللي ممكن يقوي صلتك برب العالمين؟ شغلات كتير، من أهمها الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سلام يا جماعة، كيفكم؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير يا رب. وأخيرا الحمد لله أجا وقت إني أصور فيديو عجائب وفضائل الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اليوم الفيديو يا جماعة بجنن. رح أحكي لكم قصة فيها. هاي القصة هي بسببها أنا بس سمعتها زمان قبل سنوات التزمت بورد الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم كل يوم عدد كبير الحمد لله. فحبيت أنقل لكم هاي القصة لأنه ممكن تكون هاي القصة برضو سبب في التزام كتير من الناس بالصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقبل ما نبدأ هذا الفيديو زي ما تعودنا ما تنسوا تعملوا لايك للفيديو، لايك كبير لنوصل هذا الفيديو ل100,000 لايك وأكثر لأنه عن جد بيستاهل. وما تنسوا تعلقوا لي تحت بالكومنت شو رأيكم بالفيديو، وما تنسوا تشتركوا بالقناة، اعملوا اشتراك بالقناة، سبسكرايب، وما تنسوا كمان تضيفوني على مواقع التواصل الاجتماعي. الروابط تحت كلها بصندوق الوصف. ضيفوني على الانستغرام، وصلوني ل100,000 متابع وانتو قدها ان شاء الله. بسم الله، يلا نبدأ بالقصة. القصة ابتدأت يوم من الأيام كان في رجل. هذا الرجل ابتلي بالدين، كان عنده ديون كتير لناس كتير وما قدر يسدد هاي الديون، فصاروا الناس يطالبوه بالدين مرارا وتكرارا. فراح لأحد التجار وتدين منه مقدار الدين اللي عليه ليسد الناس، وكان مقدار هذا الدين 500 دينار. أخذ هاي الفلوس من التاجر واتفق معه على موعد إنه يسدد له دينه لبعدين. راح هذا الرجل المسكين وسدد ديونه لهذول الناس كلياتهم وما ضل معه ولا إشي، وحاله كان يزداد سوء يوم بعد يوم. مرت الأيام وإجا موعد سداد الدين لهذا التاجر. فأجا التاجر لعند هذا الرجل وقال له يلا بدي فلوسي، سدد لي الدين اللي عليك. طبعا الرجل ما كان معه ولا شيء من هاي الأموال، فحكى له والله لا أملك منها شيئا. فراح هذا التاجر واشتكى هذا الرجل للقاضي. فسأل القاضي الرجل قال له ليه ما سددت الدين اللي عليك؟ فقال له الرجل والله لا أملك منها شيئا. فحكم القاضي على هذا الرجل بالحبس لحد ما يقدر يسدد دينه. فحكى الرجل للقاضي يا سيد القاضي أمهلني إلى الغد حتى أخبر عيالي وأودعهم ثم آتيك في الغد. فحكى له القاضي وما الضمانة أنك ستأتيني في الغد؟ فسكت الرجل وقال للقاضي ضمانتي هي رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإن لم آتيك في الغد فاشهد علي يا قاضي بأني لست من أمة محمد. طبعا يا جماعة هذا القاضي كان عنده مسحة من الصلاح والإيمان، فحس بقيمة كلام هذا الرجل فسمح له إنه يروح على بيته ويرجع له على أساس بالغد. ذهب الرجل لزوجته وقال لها لقد حكم علي القاضي بالحبس. فسألته زوجته وكيف أطلقك؟ فحكى لها أطلقت بضمانة رسول الله صلى الله عليه وسلم. فرب العالمين هون ألهم زوجته وحكت له طالما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم هو ضمانتك فتعال نصلي عليه. جلس الزوجان يصلون على رسول الله صلى الله عليه وسلم. شوفوا كيف تنفرج الكرب وبتنحل العقد. ضلوا يصلوا عليه لحتى ناموا. فرأى الرجل محمد صلى الله عليه وسلم في المنام، وانتم بتعرفوا الحديث من رآني في المنام فقد رآني حقا.
فشو حكى له الرسول صلى الله عليه وسلم في المنام؟ حكى له: يا هذا، إذا كان الصباح فاذهب إلى الوالي فقل له أن يسدد عنك دينك، أقرئه مني السلام وقل له: رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لك أن تسدد عني ديني لفلان، وإن لم يصدق فقل له: معي علامتان، يعني معي دليلان، أنك أيها الوالي تصلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم في الليلة الواحدة 1000 مرة، وفي الليلة الأخيرة أخطأت في عدها، وأخبره بأنها وصلت كاملة. استفاق الرجل وذهب إلى الوالي وحكى له: رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرئك السلام ويقول لك: سدد عني ديني. فحكى له الوالي: وما علامة صدقك؟ حكى له الرجل: معي علامتان، أنك تصلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم في الليلة الواحدة 1000 مرة، وفي الليلة الأخيرة أخطأت في عدها، ولكنه يخبرك بأنها قد وصلت كاملة. فبكى الوالي، فأعطاه الوالي 500 دينار من بيت المال، وأعطاه 2500 دينار من ماله الخاص، وقال له: اذهب إلى القاضي. راح الرجل لعند القاضي، ووجد القاضي يتحرك شوقا لرؤيته، فحكى له القاضي: تعال يا رجل، ببركتك رأيت رسول الله. حتى القاضي شاف رسول صلى الله عليه وسلم في المنام، تخيلوا. فحكى له القاضي: تعال يا رجل، ببركتك أنت رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في المنام. وإذا بالقاضي جهز 500 دينار من ماله الخاص وبيعطيه للرجل، بيقول له: خذها يا رجل وسدد بها دينك، فإني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في المنام يقول لي: إن سددت عن هذا دينه وفينا عنك يوم القيامة. وفجأة يطرق الباب، وإذا بصاحب الدين يأتي التاجر ويقول للرجل: تعال يا رجل، ببركتك رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في المنام يقول لي: إذا عفوت عن هذا عفونا عنك يوم القيامة. وهذه 500 دينار أخرى هي لك. شوفوا يا جماعة، إجا مديون ب500 دينار ورجع لمنزله ب4000 دينار. هذا بحد ذاته واحد من معاني الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم: بركة، رزق، تفريج هموم وكروب، وانحلال العقد. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. تخيلوا يا جماعة إنه إحنا لما نكون جالسين بحلقات ذكر نذكر رب العالمين، بتحفنا الملائكة، تغشانا الرحمة، ورب العالمين يذكرنا في من عنده. فإذا بدكم تغشاكم الرحمة والسكينة والسعادة فأكثروا من الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ليه؟ لأنه الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم من أعظم أنواع الذكر. أنت إذا ذكر اسم الرسول صلى الله عليه وسلم أمامك وما صليت عليه فأنت بخيل. الرسول صلى الله عليه وسلم حكى: رغم أنف رجل ذكرت عنده فلم يصلي علي. ما تكون بخيل وكتر من الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. شو بيصير لما انت تصلي على رسول الله؟ شغلات كتير احنا ما بنعرفها. اول شغلة واهم شغلة انه الله سبحانه وتعالى سيصلي عليك، الله سيصلي عليك. ثاني شغلة النبي صلى الله عليه وسلم رح يصلي ويسلم عليك. الرسول صلى الله عليه وسلم شو حكى؟ ما من أحد يسلم علي إلا ورد الله علي روحي حتى أرد عليه السلام. من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه 10 صلوات، وحطت عنه 10 خطيئات، ورفعت له 10 درجات. يعني زيادة حسنات في الدنيا، رفع درجات في الجنة، وتكفير ذنوب. وزي ما بتعرفوا يا جماعة، الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم سبب في استجابة الدعاء. احنا بنبدأ الدعاء بالحمد، نحمد رب العالمين،
وبننهي بالصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى يرتفع الدعاء. والصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم علامة من علامات الإيمان وسبب كبير لمغفرة الذنوب والسعادة وتفريج الهموم والكروب. بس تخيلوا هاي الشغلة، إنه صلاتكم على رسول الله صلى الله عليه وسلم رح تكون سبب في قربكم من رسول الله عليه السلام يوم القيامة. الرسول عليه السلام شو حكى؟ أولى الناس بي يوم القيامة أكثرهم علي صلاة. صلاتك على رسول الله عليه السلام سبب في رزقك، في البركة، في نيلك شفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم القيامة، تحقيق المنى ونيل الرحمة من الله سبحانه وتعالى، ونزول السكينة على قلبك، وتيسير أمور حياتك، وتفريج كروبك، وانحلال العقد في حياتك. طيب شو هي أفضل الأوقات للصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ كل الأوقات مهمة إنك تصلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم بتكرار وكل يوم وبكل الأوقات، لكن أفضل الأوقات يوم الجمعة وليلة الجمعة. شو تجربتي أنا بالصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ أول إشي يا جماعة، هاي القصة اللي حكيت لكم إياها هي كانت سبب التزامي بالصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم بورد كتير عالي في يومي. زي ما حكيت لكم بفيديو عجائب الاستغفار، إنه أنا التزمت بالصلاة على رسول الله زائد الاستغفار بوقت السحر كل يوم. عودت نفسي إنه بعدد عالي أحكي ورد كامل في يومي على نوايا. دايما قبل ما تبلشوا بأي ورد، سواء قراءة القرآن الكريم أو استغفار أو صلاة على رسول الله أو تسبيح، خلوا عندكم نوايا ودعاء في قلبكم على نية تحقيقها. تجربتي أنا بالنسبة لي الحمد لله رافقني شعور الرحمة من رب العالمين في كل مراحل حياتي. دائما أحس إنه الله معي، الله بيطلعني من شغلات كتير صعبة، الله بوقف معي، برزقني شغلات كتير لو شو ما أعد لكم إياها ما بخلص. الحمد لله، طبعا الحمد لله. بكفي شعور راحة البال والسكينة في القلب. يعني هذا الشعور كتير ناس مفتقدينه، اللي بعاد عن رب العالمين مفتقدين هذا الشعور تماما، وبسبب عدم وجود هذا الشعور في قلوبهم تلجأ نسبة كبيرة منهم لأدوية الاكتئاب، للانتحار، على الرغم من إنه بيكونش ناقصهم بحياتهم شيء مادي، لكن راحة نفسية ما في. كلمة أخيرة، إنه أنا يا جماعة مو شيخة. تذكروا دائما أنا مو شيخة ولا مفتية ولا عالمة، أنا عندي فكرة حابة أوصلها. بحب أشارككم الكلمة الطيبة صدقة، وبحب أشارككم هاي المعلومات المفيدة والكلام هذا المفيد، وأذكركم فيه زي ما بحب أذكره لنفسي، لأنه بالنهاية الكلمة الطيبة صدقة. بس يا جماعة هذا كان الفيديو لليوم، إن شاء الله ما أكون طولت عليكم. خلونا نعمل حملة الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم على نوايا، على نية الفرج، إنه رب العالمين يفرج عن شعوبنا كلياتها، على نية السعادة والرزق والبركة في حياتنا. ما تنسوا تعملوا لايك للفيديو، ما تنسوا الاشتراك بقناتي، اعملوا سبسكرايب. بتمنى تشاركوا هذا الفيديو مع كل الناس اللي بتحبوهم، وما تنسوا تضيفوني على مواقع التواصل الاجتماعي، روابط كلياتها تحت بصندوق الوصف. بحبكم كتير ومع السلامة.